الامام السيستاني. شي يسوي لكم خاطر عليه ترضون، بيده يحطكم على الدرب والتيهون. بشر مثل الجهال عقولهم بالدين، ليل وباردة وكل ساعة يتقلبون، ويقعدون الصبح دافين مرتاحين، منو يغطيهم من البرد ما يدرون. لا والمشكلة يقولون ساكت حيل، خذ لك هيج ساكت خوف اللي يحجون. هسه المشكلة كون الحكي من صغار نسكت بلكت يكبرون ويعقلون، بس الطامة الكبرى بلحاهم شيب، أدري شلون نصبر بلكت يزغرون. ما عنده جماعة بس لا يروجون، ولهذا السبب كلهم عليه يحجون. شبيده وعالجرح ما يلتئم ويطيب، يراويكم الحل وانتم تغمضون. شفنا بناسنا سوالف تشيب الراس، يلتمون يمك لما يجوعون، وتحفظ مايهم تدعي لهم بالخير، وينكرون فضلك لما يشبعون. بيك تقوم بس تحب تظل مطروح، القناطر تنطرح للرادة ويعبرون. تكبر بيش ما حد غصنك يخليه، بس يبدي يخضر كلهم يكسرون، بس يبدي يخضر كلهم يكسرون. ما طولوا يا الله خلهم يحفرون، واثق ما يطيحوا هم يتفشلون. تكبر شجرتك تترس القاع فياي، غصبا على الزمن والرادة ويحطبون. أحسنت. سلامتك. أحسنت والأكبر، أحسنت.